المعاتق، العزاب، الواسات، العرايس، السمان، الرقاق، الطوال، القصار، الشابين والمزعوقين. المهم الجزائريين والجزائريات جوزوا وتفضلوا تربحوا معنا دراهم كبار مع منشط صغير مهدي. عشيتكم مبروكة ومرحبا بالعائلات وبالفاميليات. اليوم زوج فاميليات، ديربي صحراوي. عائلة جاتنا من بسكا، عائلة رحل المرة الثانية، وعائلة عباس من ورقلة. صح زعما وعلاش جاو؟ جاو باش يربحوا هذيك القفة اللي فيها 100 المليون. وإلا قبحوا نعطيهم القفيفة اللي فيها 0 مليون. مرحبا بك صابرينا، واش راكي؟ لاباس. المرة الثانية شوية ربحتوا 1,840,000. حق ال transport، حق الجاري. الجاري سلككم، الجاري تاع نور الدين. نور الدين. عاودي قدمينا العائلة، البشير، المغني البشير. المغني البشير ولد عمي. الله يبارك. ماما الطباخة. الطباخة ماما ليديا. الحفاف نور الدين ولد عمي. حفاف نور الدين. والحفاف عبد الحق ولد عمي. زوج حفافين. وين الله الله غالب. ما عندي même pas شعران من السلطة. مرحبا بكم. عائلة عباس مرحبا بكم، جيتونا من ورقلة. الله يسلمك، مرحبا. واش راك؟ لاباس. ما عييتوش الطريق؟ الله تعيي. عييتوا؟ عيي. ان شاء الله برك العيا ما يخرجش فيكم. لا لا رانا bien en forme شوي. راكم en forme. En forme. Parce que هادو ماشي كيف كيف، ما مسافة قصيرة احنا. ايه صح. ايه صح صح. قدم لي العائلة، شكون أحمد؟ أحمد géologue. Géologue، بصح واش يقول لك أحمد؟ خويا. خوك صغير. Voilà، اللي اصغر مني قاعد. يا احمد. وعثمان؟ عثمان خالي. خالي عثمان، واش راك؟ مرحبا بك عثمان. ومحمد؟ محمد ثاني خويا، mécanicien صغير. Voilà صغير بصح هو الكبير طويل، واقيلا هو اللي فاتكم كاع. Non انا شغل. لا لا هو فازو كاع فتوني. OK. وبشير؟ والبشير pompier. وخوك؟ خويا كبير. خوك الكبير. خويا كبير. كبير كبير. واحد زوج ثلاثة. Voilà. هيا راكم واجدين؟ ان شاء الله. محي الدين راك واجد؟ هيا المرحلة الأولى مع صابرين. المرحلة الأولى. واش راكي صابرينا؟ لاباس. اليوم زدتي شوية. تحب الماكياج بصح قعدتك غير في العراس. واش راك محي الدين؟ Ça va الحمد لله. Alors عندك start-up تاع واش؟ فاصل ميديا. Voilà vidéo motion graphics publicitaire. Marketing des pages. Ça va عندك les clients، عندك الناس يجوك يقصدوك. Exactement عندي. تحب الموسيقى، النحت والرسم. Oui. واش من الموسيقى تحب؟ موسيقى عندي piano، synthé، saxophone، guitare. دير live هكذا؟ دير live ما درت خطرة دير live، نخدم حفلات هكا. تخدم حفلات. ما جبت لنا والو يا خويا. تغني aussi؟ تغني؟ Oui خويا الكبير خلاص هو اللي يغني. هو اللي يغني. ايه ومن بعد تغني لنا، الا ربحتو غني. OK. والا ما ربحتوش عيط. انا عائلة فنية، عندي خويا صغير ثاني مغني ومنشد. الله يبارك. عندي احمد الدرابكي. ايه وانا musicien. يا خويا ان شاء الله. عندنا chanteur حتى. انتم حتكون جبتوا زوج حفافين. وعندك oui نسيتوا الباشا. ديروا l'affaire. OK ديروا groupe وخلاص، هذا ما كان. دوك نشوفوا شكون راح يغني وشكون راح يشطح. واش هي عوايدنا في العيد الكبير؟ واش هي عوايدنا في العيد الكبير؟ ما هي عادتنا؟ زيارة الأقارب. زيارة الأقارب. زيارة الأقارب. ماشي top إجابة. ذبح كبش العيد. ذبح كبش العيد. ذبح كبش العيد، دوك نشوفوا. Top إجابة، عيد كبير يا محي الدين، تفضل عاود. واش هي عوايدنا في العيد الكبير البشير؟ العيد الكبير، هاي كاين بزاف العوايد، هاي. تاكلوا الكاطو. تاكل كاطو في العيد الكبير. العيد الكبير. العيد الكبير. هاي جاتك إشارة صغيرة. نديروا العصبان. نديروا العصبان. مديرة العصبان. العصبان في العيد الكبير ما ذكروهاش، ما ذكروهاش، ما ذكروهاش. هي نديروا العصبان. هي الأول. ما هي عوائدنا في العيد الكبير؟ شاوروا عائلة عباس، شاوروا. شواء. شوا. الشوا. شحال تاكل من الشوا؟ الشوا. ما ناكلوش. الشوا، الشوا. ما ناكلوش. ما تاكلوش كاع. واش يا عوايدنا في العيد الكبير يا عبد الحق؟ طيب الزليف. زليف زلو شحال بنين. اي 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 هادو مية من الناس ما يطيبوش الزليف. العوائد عوايدنا شوفوا مليحة، الذبيحة، الشوا، زيارة الاقارب، العيد الكبير. واش درت في العيد الكبير؟ ما هي العادة في العيد الكبير؟ الملفوف. الملفوف، الدواره، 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 بوزلوف، بوزلوف، الملفوف، الملفوف. 100 جزائري وجزائريه في بسكه، في قسنطينه، في وهران، في العاصمة. قلت لي واش قلت لي؟ ملفوف. الملفوف. مديره وقال الملفوف. ما قالوش الملفوف. 55 نقطة لعائلة رحال. واش قلتوا صح، لكن ما ذكروهاش في صبر الاراء. الذبيحة، الصلاة، صلاة العيد، طب اجابه، زيارة المقابر، اللباس الجديد. ما فهمتوش مليح السؤال. العوايد، العوايد يعني ولا والصدقة، يعني العادة، يعني ماشي الاطباق. انتم قعدتوا ماشي غير الماكلة، قعدتوا غير في الاطباق، على بها ما قبلوش. يعني السؤال كان موجه للعوايد وماشي الاكل، على بها sinon كان الاكل سهلة باينة، بوزلوف، دواره، بكبوك. المهم بشير دوك تغني، احمد دوك تطبل. المرحلة الثانية. الله يباركك حطه. الله يبارك فيك. ما متاك حطه. واش راكم بشير؟ احمد؟ Alors احمد طالب géologie، hydrogéologie. Voilà hydrogéologie. وتحب الرياضيات هكذا؟ تحب الرياضيات وتقري الرياضيات ودربكي. هيا طبلنا شوية. طبلنا حد. زيد خلاص بزاف، زيد وما نوض نشطح. دوك نشطحك كيما انا. يلا ان شاء الله. انت يا bon مغني، هذيك خطا غنيت وما نخلوكش اليوم ما تغنيش. خلوك باش ما تعياش. Voilà la coupe شابه كالعادة، كالعادة متحوفه، وعندك زوج حفافين في الفاميليا. Deux coiffeurs يخلصوا عليك ولا باطل؟ باطل. C'est jamais كاين même في الفاميليا يخلصوا ولا لا؟ لا كاين. متزوج؟ مازال. خاطب؟ مازال. ناوي؟ ان شاء الله. ان شاء الله. واش تطفي قبل ما ترقد؟ الضوء. طفي الضوء. 100 جزائري في قسنطينه، في بسكه، في العاصمة، في وهران. طب اجابه. بالدنيا ما تتهادروش، ما عثمان، واش تطفي قبل ما ترقد؟ واش تطفي؟ التلفزيون. التلفزيون. انا نطفي التلفزيون، même هذيك الحمراء نحيها، ما نخليهاش، نطفي التلفزيون. التلفزيون هاكم لا. محمد الغاز. طفي الغاز. ايه هادو العجايز يطفوا الغاز. مليحة. وعندك الحق، لازم تطفي الغاز. باشي واش تطفي قبل ما ترقد؟ تقريبا هذا هما اللي قول حاجة، قول. دوك اشارة المديرة، هاي لك جاتك اشارة، ما يلزمش تهضر، ممنوع. هاي جاتك، ها. OK. هاي باشي واش طفي؟ الباب، la sécurité. الباب تاع لا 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 ماشي الباب، لا تشاوروا عائلة صراحة. واش طفي محي الدين؟ هياك في قبل ما ترقد واش طفي؟ كاين بزاف حوايج نقدروا نطفوهم، ما تتهضروش. دوك تحبط ليك محمد. تليفون. تليفون. التليفون، طفي التليفون، نطفي الضوء، التلفزيون، نطفي voilà التليفون. يا يما قريبا انا طفيت. حمد واش طفي قبل ما ترقد؟ العين. العين روبيني. العين تطفى. العين ما تطفاش يا ناس. واش تطفي قبل ما ترقد؟ ترقد direct ما تطفي والو. ايما وغدا نور الدين. ها؟ فورنو. طفي الفورنو. قبل ما نرقدو نطفوا شحال من حاجة، انا جاوني اكثر من هادو كاع. هاي ال portable. قالوها. الفورنو. البشير. نطفي ال climatiseur. طفي ال climatiseur. صابرينا، قبل ما نرقد نطفي هاي climatiseur. ال climatiseur. تق تق، طفاو 100 جزائري وجزائريه ال climatiseur. لا لا، ما طفاش. مبروك يا عائلة عباس، 80 نقطه. صابرينا خلاص، طايشه. واش قالوا 100 الجزائري وجزائريه؟ الحاسوب، l'ordinateur، بصح الراديو اللي عندي، اذاعه، وال tablette. في راسي خلاص. ما تقولوليش هادي واعرين، ما تقول حق الحق. ها ايه، تليفون، قالوا تليفون، بصح كاين اللي عنده طابلات، كاين ما عندوش تليفون، كاين. المهم 80 55. الان المرحلة الثالثه. عثمان، الاجابات مضروبين في زوج. ماما ليديا، يلا. واش راك عثمان؟ والله ماما ليديا، راكي بخير؟ الحمد لله. وقتاش تعرضينا ديري لنا الشخشوخ؟ الجاري الشخشوخ، نموت عليها تشخشوخ. تاع بسكرة. Oui، نموت عليها. عندي جارتي بسكريه نسلم عليها، تبعت لي في المواسم تشخشوخه كما تقولوا على الكيف. على الكيف. عثمان طالب في الحقوق. نعم. منشد ديني. منشد ديني. وناشط جمعوي. جمعوي نعم. في اي جمعية؟ جمعية أنا من الشباب إبداعية. واش ديروا في هذه الجمعية؟ رسومات هكذا، مخططات. تزيين مدارس، المحور الدوراني. شحال راكم انتم في هذه الجمعية؟ شحال من منخرط؟ 16. الله يبارك. 16 نعم. انت 17. انا 17. ولاك حسب روحك. لا لا، انا رئيس تاعها. الله يبارك، الله يبارك. ليديا، راكي واجدة؟ واجدة. ما تخمي لا تشختوخه لا والو. ايوا. اجابات مضروبين في زوج، تقدروا تعاودوا تطلعوا، راكم على بالكم. OK. نور الدين ماشي top اجابه. قولي بركاي، قولي باش تدي. دمع العين. الدمع العين يا دايرة، راح يدمعوا ولا هما يدمعوا؟ الدمع العين top اجابه. صابرين، خليكم واقيلا نروح، خليكم. مدير اعطي لهم ثلاث اشارات cadeau من عندنا. ثلاثة على نور الدين. واش هي المشاكل؟ انت ما عندكش مشكل، راك تشوف 10 على 10، اللي تسببها العدسات اللاصقه، les lentilles. رياح، غبار. الغبار. الغبار. مدير زعما قالوا الغبار وهادي وقالوها ولا ما؟ لا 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 لا. عبد الحق، واش من المشاكل تسبب في العين؟ ما يوليش تشوف مليح بهم. ما نوليش نشوف مليح. ما نوليش نشوف مليح. قالوها 100 جزائري وجزائرية. قالوها. ما على باليش منين جبتها، بصح قالوها. صابرينا. العمى. هي كتبوا تعاودي العمى. تشاوروا عائلة عباس، هاكي تلعبي وعلاش لازم تجري خاطر نقص النظر ماشي العمى، هذاك نقص النظر هذاك العمى. مقبولة، هيا الباشا. نقص النظر حتى العمى. حساسية. الحساسية، الحساسية. كنا أنا نقول حساسية، كنا أنا تمد l'allergie. مليحة، مليحة باشا. ماما ليديا عطيتينا الدموع، زيدي لنا واحدة أخرى. و top إجابات مازال ما لقيتوهمش. واش هي المشاكل اللي تسببها العدسات اللاصقة؟ ماما ليديا قلتي الدموع، 100 الجزائري قالوا الحساسية، l'allergie، العمى، التهاب في العينين. يا بطيتي بزاف. زوج إجابات 118 نقطة أنا جبتهم لكم، هاكم 118. قولوا لي برك واش هي المشاكل اللي تسببها العدسات؟ يمكن les lentilles. يمكن دير ضبابه. ضبابه. نقص البصر. نقص البصر. شوفوا الاجابات. عثمان. الضبابه. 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 حمد. محي الدين. هاك مضبب كاع. ضبابه. هيا محي الدين، هذا الضباب يضبب. ضباب ماشي ضبابه. 118 لعائلة رحال. يدمع. الالتصاق يلصقوا في العينين ما يتنحاوش، والسطر يوجعوا. يا يا على بالك ضبابه كانت داخله مع يا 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 معليش ما تقطعوش الياس. 173 لعائلة رحال، 80 لعباس. لكن كل شيء راح يتقلب، خاطرش محمد le mécanicien ونور الدين الحفاف قادرين يقلبوا الحالة. الإجابات مضروبين في 1 2 3. واش راك نور الدين؟ لاباس الحمد لله. واش راك محمد؟ الحمد لله يا ربي. تاني حففني والو، بولا كيما انا، بولا 1 بولا 0 حنا فريناها ولا لا؟ لا ما تسقام لي والو. تهنى الطاس بالحكام الراس. وحدي وندير مراية هكذا. Bon نخرج شوية على بالك. مرحبا بك محمد. محمد mécanicien، تحب الموطوات. درت accident شحال من مرة طحت، لكن تحب الموطوات. وتحاب وتزيد تحب. نزيد نحب. يا اخي تلبس انت ما خاطيك les motos، خاطيك انا سيارة sport، des sports نور الدين. شوي شوي. ساعات. والو واش من sport؟ بالونك بوداو. داو واعرة. واش تسوبورتي équipe؟ انا nationale. وانتيا؟ ما تسوبورتي حتى équipe؟ سيتي. واش دورك؟ الجزائر خير. ماتش كبير دوكا. اجابات مضروبين في 3. واش اللي يقدر يجيب لك السطر في المعدة؟ واش اللي يقدر؟ الكولون. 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 لا. حاجة حارة. الحار. حاجة حارة. الحار. الحار. هاكم ملاح، ما تتهادروش برك، ما تتهادروش وواجبوا مليح. واش اللي تقدر توجعك؟ واش الحاجة اللي تقدر تسطر كرشك المعدة ديالك؟ هاي الخلعة. الخلعة. خلعة. خلعة يعني نسمع واحدة في public. ايه الخلعة هذه كي تحبط المديرة تخلعك باشي. تم تشوف باش تسطر ماشي غير المعدة. محي الدين اكون ملاح وتقدروا تربحوا. وشنو الحاجة كما قال؟ Les gaz. Les gaz، الهواء. الهواء les gaz. يا لا توجع توجع توجع. شاوروا عائلة رحل. معليش معليش. حمد. تسمم. تسمم. التسمم. 100 جزائري وجزائرية قالوا التسمم. لا يا. توجع حاجة. الحاجة. الحاجة. عبد الحق، وشو الحاجة اللي تقدر تسطر في المعدة؟ ماكلة فاسدة. ماكلة فاسدة. قهوة. قهوة. لدام. لدام. السبك. دخان. الدخان. اي صابرينا واش تقولي انت؟ وحدك وحدك حصلوك، كاين حتى واحد ما عطى حاجة. انت واش تقولي انت؟ ماكلة فاسدة. ماكلة فاسدة. الماكلة الفاسدة ولا لا؟ الماكلة الفاسدة ماشي top اجابه، ماشي الاجابة. 54 نقطة لعائلة يا ما لحقوش. لكن 100 جزائري كي سقسيناهم واش قالوا؟ top اجابه الحمضيات، كي تاكل الليم، القارص، الدهون كانت عندك اللي اي بصح لازم صابرينا تقولها. يا ماما الدهون، الحار، الجازوز. الجازوز ما قالوش الغاز. ايه ما قالوش الغاز. ايه ما قالوش الغاز، قالوا الجازوز. oui الجازوز والادوية، ما قالوش الغاز. En tout cas يعطيكم الصحة محي الدين كي جيتونا وتعرفنا بكم. مازال يامات الله. حمد، عثمان، محمد، بشير، يعطيكم الصحة. 134 لعائلة عباس. رحال 173 ونروحوا للنهائي. هذه الشعرة ليدام. نزيدوا لكم 1,730,000 زايد واش ربحتوا المرة اللي فاتت. بصح انتوما ما جيتوش تربحوا مليون ولا 700 ولا 3 ولا 4 ولا 5 ولا 10 ولا 20، حبيتوا تربحوا 100 مليون، وحنا حبيناكم تجيبوا لنا top اجابه. الاولى 10، الثانية 20، 33، 500 مليون و200 نقطة. شكون راح يتفضل معنا؟ صابرين وبشير. ها يا l'équipe تاع المرة اللي فاتت اللي خسرت المرة اللي فاتت. تفضل. على الفلات. انت زدت شوية. ها راك واجد؟ راني واجد ان شاء الله. هيا روح. على بالك شحال؟ 20 ثانية، 5 أسئلة، إلا حصلتي قولي لي نجوز. بالربح. إن شاء الله. طب واش ما تحبش تلقى فوق الزجاج الأمامي للسيارة؟ غبار. بواش نطيب الكسكس؟ بطاطا. واش تخبي في جيبك؟ دراهم. شكون الناس اللي تشوفهم وانت واقف داخل المطار؟ مسافرين. سمي حاجة يشريوها رجال بلا ما يقيسوها. كاسكيطة. يا صابرينا كفاك الوقت. الحمد لله، ان شاء الله. ان شاء الله جبناها على الاقل. واش ما تحبش تلقى فوق الزجاج الامامي للسيارة؟ قلت الغبار. الغبار. واش راكي تشنفي الغبار؟ ارمي الماء. مانيش مقتنعة بها. ما كيش، حتى انا مانيش مقتنع، بصح 10% قالوا الغبار كيما بحالي، ماشي demi-mal. Ça va ça va. باش نطيب الكسكس طعام بربوشه ولا باش؟ بالبطاطا. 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 Top إجابة. 10 ملايين لحقتوا 200. إن شاء الله إن شاء الله. واش تخبي في جيبك؟ دراهم. شحال كي مخبية؟ 1,730,000. مازال مازال ما خبيتهاش. Top إجابة. 20 مليون إلى لحقتوا 200 نقطة. شكون الناس اللي تشوفهم انت واقف داخل المطار؟ قلت المسافرين. المسافرين اللي رايحين. المسافرين المتوجهين إلى بسكرة. تفضلوا. مازالت الأخرى. 30 مليون إلى لحقتوا 200 نقطة. 200 نقطة. عاونيني شوية. تحفظتها. سمي حاجة يشريوها رجال بلا ما يقيسوها. كاسكيطة. كاسكيطة يقيسها. وشنو في رايك حاجة ما يقيس؟ كاين أمر تقاش. أيا هي والله كا قلتي تقاش. ما يقيسهاش، ما يسيهاش. تفضلي تفضلي. هيا بعثوا لي الباشير. هيا الباشير. هيا الباشير. هيا الباشير. Ça va البشير؟ Bien الحمد لله. عجبك الحال؟ قعد هكذاك هكذاك، وباش نربحوك نزيدوا لك 5 ثواني، يقولوا 25 ثانية ان شاء الله. ويسمعت هذه الإشارة بالك تعاود نفس الإجابة، بدل واعطيني حاجة واحدة أخرى ولا قولي نجوز، ما تقعدش هكذا غايز، بالربح ان شاء الله. طب واش ما تحبش تلقى فوق الزجاج الأمامي للسيارة؟ قاشر. بواش نطيب الكسكس طعام البربوشة؟ ما فهمتش. بواش نطيب الكسكس؟ بواش؟ بالكسكاس. واش تخبي في جيبك؟ دراهم. تليفون. شكون الناس اللي تشوفهم وانت واقف داخل المطار؟ La police. سمي حاجة يشريوها رجال بلا ما يقي. يا بشير. واش قلت لي؟ سمي حاجة يشريوها رجال بلا ما يقيسوها. قاشر. بصح لحقنا retard. بصح المديرة دوكا قالت لي مهدي عطرت كي طرحت واحد السؤال، نحات لي 2 ثواني وعطاتهم لك، قبلت تقاشر، قبلت تقاشر. عيطت عليا ما خلاتنيش، خاطرش عطرت شوية هكذا كي بديت نهضر شوية عطرت، قالت لي اسمع نحات لي وعطاتهم لك. ميرسي ربي يحفظك. و top اجابه حب يقول 40 مليون الى لحقتوا 200 نقطة، يا لو ما تلحقتوش. بصح انا اللي ما فهمتش، واش ما تحبش تلقى فوق الزجاج الامامي للسيارة؟ شكون رمى عليك تقاشي يا خويا؟ يرحم بابك، ما قلتليش حاشاكم الزق تاع الحمام، ما قلت رماو عليك الماء بصح تقاشي هذوما، صرات لك ولا راك؟ صرات يعني. صرات. ديروها صرات. المهم بواش نطيب الكسكس طعام؟ طب اجابه هي البطاطا. الكسكاس باش نطيبو. واش باش كان قلت اللحم وكان قلت، فهمت؟ ما فهمتش السؤال مليح برك. هذيك زعما وعاودتهولك والله كي عاودتهولك قالت لي ماما ما تعاودوليش، زادت لك. ميرسي ربي. واش تخبي قلبها كبير من ذاك تانيفها كبير، واش تخبي في جيبك؟ واش نخبي في téléphone portable. تليفون 22%. 181 نقطة ناقص 200 شحال يعطونا؟ يعطونا والو. شحال؟ 19 عنده صفر في الحساب. لا ما سمعنيش. صفر. قعد لكم سؤال واحد. top إجابة 19. شوف top إجابة مسافرين 42%. يمكن الإجابة ديالك تجيب لك 19 نقطة ونلحقوا ال 200 وتربحوا ال 100 مليون زائد واش ربحتوا. على كل حال شكون الناس اللي تشوفهم وانت واقف داخل المطار؟ الشرطة. أنا راني معك، كاين الشرطة، كاين الدرك، الديوانة. الشرطة يجيبونا 19 ولا ما يجيبوناش؟ 19 برك، ماشي 20، 19. 100 جزائري وجزائرية. يا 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 لو كان ما كنتش تخاشر على هذيك وكان قلت حاجة واحدة أخرى. top إجابة وسخ الطيور. top إجابة وسخ الطيور. يا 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 تفضلوا عائلة رحال، تفضلوا. نور الدين، نور الدين واش نقول لكم؟ إما لا هسنا نشوفوا ربحتوا 3,570,000 وقانون اللعبة يمكنكم باش تعاودوا تولوا المرة الثالثة والأخيرة باش تربحوا. تولي ديما تولي. وأنت عم بالي تقول ما نوليش وأنت ما تجيبوش. رئيس العصابة. نولوا. bon أنتم تولوا وإحنا إن شاء الله نوليو ومعاكم. سجلوا على فيسبوك ونقول لكم الله يفرقنا بلادنا بالحصول يا بالعاش.